عليكم. في الفيديو غادي نحاول ان شاء الله نوريكم كيفاش كيدوز لا فورماسيون بار ديستونس. هذا السؤال كيجي عندي بزاف غنحاول نجاوب لكم عليه. دونك برومييرمون فاش كتختار لا فورماسيون اللي بغيتي، دونك حنا تنقترحو عليك بزاف تاع لي فورماسيون. عندنا فورماسيون جين سيفيل فيها 6 موا، فورماسيون دانجينيور روتي فيها 3 موا، فورماسيون ديال ميتريل دو تريلو بي سي فيها 3 موا، فورماسيون ديال بلان كوفراج بلان موتون ارمي فيها 3 موا، فورماسيون ديال كي اش اس او عندنا فيها 3 ديال لي فورماسيون، فورماسيون ديال انيماتور اش اس او، سوبرفيزور كي اش اس او اي ريسبونسابل كي اش اس او. عندنا فورماسيون ديال الفي ار تي كولي فواغي اي لي ريزو ديال. دونك حنا كنقترحو عليكم، وكاينه فورماسيون توبوغراف، دونك حنا كنقترحو عليكم بليزيور فورماسيون. الا كنتي انت انتريسي بواحد لا فورماسيون غير كتواصل معنا بار واتساب ولا بالفيكس ولا بالجيميل، وكنصيفطو لك لو بروغرام فورماسيون كتشوفو. مثلا انا نشوف معكم بروغرام فورماسيون ديال بلان كوفراج بلان بيها. دونك هاد لا فورماسيون se fait sur 3 mois. La première mois, on va travailler sur le dessin du coffrage. غادي نحاولوا نديروا la conception ديال RTS2, conception d'une école privée et la conception d'un projet villa. نحاولوا نخدموا على l'AutoCAD comme logiciel وعلى l'RPS 2011 و le règlement béton armé à l'état administratif et service. غنخدموا ان شاء الله حتى واحد الكونسيبسيون ديال واحد ليكول ايتاتيك. بور لو موا نيميرو 2 غادي نخدموا الكالكول مانييل، غنشوفوا فيها واحد لابليكاسيون سير اكسل. ممكن تقادوها روسكم، ممكن تخدموا ديالنا باش كيخدموا بها لي فيديو فيها غنتعلموا كومون كالكولي لي شارج جي كي، كومون فير ديسون شارج اي كومون ديمونسيوني لي زيليمون بورتور بحال لي بوطو لي كوت لي سيميل. اي بطبيعة الحال كندوي على ديمونسيون موتور ارمي ولا ديمونسيون فرياج. والاخر غادي نحاول ندير واحد ليتود كا ديال ار بي اس 3 ونحاول ندير لها ليتود. نحط واحد المهام كنخدموا على البروجي ديال فيلا ونخدموا على ليكول بريفي. في الموا نيميرو 3 on va travailler sur le logiciel de Robobot. On va faire le paramétrage, l'utilisation, modélisation, dimensionnement de la structure ou كيفاش نخرجوا. دونك هذا البروبوزيسيون ديال فورماسيون ديال بلان كوفراج بلان بي ا. نشوفوا باغ اكزومبل فورماسيون روتي، دونك غادي نشوفوا فيها دي كونيسونس دو باز لي تيب. في الموا نيميرو 1 فيها لي تيب ستركتير، فيها لي كاركتيرستيك جيومتريك ديال لي روت، les activités pour le calcul manuel. Le modèle numéro 2, bien le modèle numéro 2, on fait démonstration de structure. Le modèle numéro 3, on fait l'étude hydraulique. Ou le modèle numéro 4, préparation des plans. La formation se fait en 3 mois. Le mois numéro 1, on va faire dimensionnement de châssis. On va faire avec un châssis ou un logiciel à lycée. Le mois numéro 2, on va le calcul hydraulique. On va faire délimitation des bassins versants. On va faire le logiciel Global Mapper ou une formation sur Excel qui est les bureaux d'études. Le mois numéro 3, on va l'avant-projet. Donc, on a l'étude complète. On va les pistes comme logiciel. On est obligé à l'ATP, on est كتفرضوا وزارة التجهيز على كاع لي بيرو ديتيد، ونخدموا بلوجيستيك وفاديس. دونك كاين دوطخ موديل بحال طرافو د شونتي، يعني كيفاش كنديروا الميتري ليتود دي بري، كيفاش ممكن نديرو رونفورسمون شاسي الا مثلا عندنا طريق كاينه غنوسعوا فيها، ولا بين نديرو l'élargissement ou le renforcement châssis. Donc, الحمد لله هاد لا فورماسيون بيان براتيك. لي فورماسيون ديالنا غيأهلوك باش تخدم فاسيلمون في لي بيرو ديتيد. حنا كنبارطاجيو معاك بطبيعة الحال باش تخدم. كنركزو على لا بارتي تيوري الى لا بارتي براتيك. لا بارتي تيوري مهم بزاف، رغم ان بزاف الناس كيهملوها، يعني لا بارتي تيوري هي اللي كتبين انك انت شاد الميتي مزيان. بطبيعة الحال اللوجيسيال راه ساهل تعلم ليه، لان فيه دي بوطون، ولكن سوكي ليسونسيال هو تعلم لا تيوري باش كيما كان اللوجيسيال تخدم. دونك غادي نمشيو لا فورماسيون. دونك لا فورماسيون حنا ديجا حنا قادينها. لا فورماسيون في انا في سي حمزه تا هو سي دكتور انجيني سيفيل، و كاينه لاشين يوتيوب ديالو حمزه فاضلي اللي ديك انتريستي يشوف لاشين تاعو ولا راه
راه ممكن ندخل لاشين تاعي يشوفوها. دونك فوالا عندنا لا فورماسيون ديال لي زونتربرونيات دي تي بي، فورماسيون ديال اوتوكاد، لاش اس او يعني كي اش اس او، جي سيفيل، لانش روت، ميتري tu te crées le PC, francophage comme BA et livre barré et l'assainissement. مثلا حنا باغ غادي نشوفو فورماسيون ديال الميتري، نشوفو مثلا الموان نيميرو 2 4 ولا دونك كتلقى لي بروجي اللي خصك دير ليهم الميتري، دونك تيكونوا ديون راه فيهم الكور ولا فيهم مثلا حنا عندنا الكور، عندنا لي بروجي اللي غتخدم عليه، وهنا عندنا لي ليتيد. السلام عليكم. كتحل لا فورماسيون غتلقاوها تيوريك و براتيك. ديما تلقى لا فورماسيون ديالنا راها تيوري وراها براتيك، حنا كنبارطاجيو معاك باش تبداو ليتيد. بغيت كاين في الفورماسيون غير نتواصل معنا في واتساب، غادي يصيفط لينا غير لاكارت تاعو انا فوتو باش كنسجلوه في ليكول، لان كيستافد على لا فورماسيون من لاتيستاسيون ديالو، و لي فخي د فورماسيون كيستافدو سوا par وافاكاش ولا بليستير مليون ولا بنيميرو دو كونت اللي بغا. من بعد كنصيفطو ليه البروغرام دو فورماسيون ديال المنوال الاول كامل، كنبقاو معاه كونتاكت تاع واتساب، كان عنده اي كيسيون ولا كنجاوبو عليه، تيخرج لي زيكزارسيس اللي كاينين في لي فيديو ولا لي فيش باش يصيفطهم لينا باش نديرو لهم كوريكسيون. ملي تيكمل الموال الاول دونك تنعطيو لاكسي باش يدوز الموال الثاني، يعني ممكن 3 موا تساليها في قبل ولا ممكن تساليها في وقتها على حسب لو نيفو تاعك انت كيفاش داير. هذا لا فورماسيون سيبلي الناس اللي خدامين اللي تيقراو لي زانجينيور، دونك اي واحد اللي هو انتريسي بهذا الموديل سواء الماتريال لي تو بري سواء راه غادي نبارطاجيو معاك لا فورماسيون. الحمد لله راه ديجا خدمنا مع ناس راهم ساتيسفي بلا فورماسيون ديالنا. Merci.